يا الله. السلام عليكم شباب. ذني ارافل حمر، ارافل سلافير، شو يسموهن سموهن. العدد 48 على العودة. الرجال يد يسقط. من ورا الاسكولات هاي التعبانة كبيركم الله. وعلفك شيل وشمر منين ما يعجبك. الله شاهد، شيل وشمر منين ما يعجبك تفكها. بيهن 6 مو ارافل يعني، ما بيهن سحولن سواري ملوص، شو السحولن سحولن سواري. وبيهن نواشين، هاي الرفليه، هاي القنزوعتين الصفرة، وذيك الشامليه البصفر، وكلها طيره فحل، كلها زوجه وعلى العودة. هي صار لها سنة مو مفروضة على العودة؟ اي والله، اي سنة، اكثر من سنة والله. يقول اكثر من سنة. سمعوا راعيها مقذلات بيه، تك ورده بيه. عدد محمد عدد 48. ناس بنات ناس. المكان بطويريج بام الهوى. عندنا كلها ربع فرخ عنده، لا مداورة منا ولا جايب منا. شوفوها رجال يسقط، وعنده كم واحد بعد ما دلعهم راح يبيحين. عندنا فارد الرجال. المحلقات عندنا فحله، والما محلقات طواير. فوطات بيهن، قنزوعتين بيهن، مقذلات، كل شي بيهن، شو تريد بيهن؟ بيهن بس 6 لو 5، ما لا أعرف، لا أرفل ولا وردة ولا كل شي. بلص. المكان طويل جم الهواء. بين مقصوصة شي لو ما بيهن؟ كم وحدة؟ بين 2. 2 مقصوصات؟ طواير. تنوال مخلي. تنوال لهن 2 طواير. افتح الباب وليد. هي ما تخيلت توجه بين على الحل غني. هي صلاة على محمد، والله ما يدق رجله. هي كلها طارت. الصبح تفكها وتجي. جواها. وعالج قلبتها تطير تطير هاي. واسن هي الظهر، شوف الشمس هاي قوية الشمس. ما جاي تطلع بالتصوير، ما تطلع. ساعتين الله شاهد فصلها ساعتين، ما تنزل، ما تحط هي، ما تحط. هاي شوفها ودنيا الظهر هسه الساعة 2 علقت الطيور. الصبح اذا وقت فوق راعي لا تاخذها، اذا ما تنهزم لا تاخذها. على الهزيمة الصبح، على الفك شو تريد احنا خدام. يلا راح اخلي رقم راعيها، انا مكلف بنشرها. ليش ابوي راح يشرب من ذنبي؟ يلا اخوان راح اخلي رقم راعيه وطبوا له، بروح لحسين راح يطب لك خلاص. هسه قال لي شو القضية ناشر حناني، بس اخيكم انا مالي شغل، هو راعيه راح اخلي رقمه وانتم خابروه. في مال الله.